انت في امريكا واشتغلت ليل نهار وقدرت تحوش 100,000 دولار، وقاعد دلوقتي تسأل اعمل بيهم ايه عشان ابقى مرتاح ماديا؟ تحول لقطر، ولا تفتح بزنس، ولا تشتري عقار، ولا تستثمر في البورصة، ولا تستثمر في نفسك. هنعمل دلوقتي تفصيل عملي لكل خيار مع امثلة بالارقام عشان الصورة تبقى واضحة. مبدأ المهم قبل اي حاجة: صندوق الطوارئ. اول حاجة لازم تعملها تسيب جزء كصندوق طوارئ سهل السحب. المدى المعقول هو من 3 إلى 6 أشهر من مصاريفك الأساسية. مثال: لو مصاريفك الشهرية 4,000 دولار، يبقى صندوق الطوارئ من 12,000 دولار إلى 24,000 دولار محفوظ في حساب ادخار عالي العائد أو حساب جاري آمن. ليه؟ لأن لو حصلت مشكلة عمل أو ظرف صحي، مش لازم تبيع استثماراتك في أسوأ توقيت. الخيار الأول: ترجع مصر وتحط الفلوس في بنك بعائد عالي. الفكرة: تستغل فرق العوائد وأسعار المعيشة وتعيش على العائد. مزايا: العائد الإسمي على الودائع ممكن يكون أعلى من أمريكا في بعض الفترات. تكاليف المعيشة في مصر أقل، فالقيمة الشرائية للتعويض أكبر. عيوب ومخاطر: مخاطر سعر الصرف: لو الجنيه يهبط، قيمة مضخوطاتك تقل. التضخم المحلي ممكن يأكل العائد الحقيقي. قضايا تحويل الأموال والقيود المصرفية أو الضرائب للمقيمين الضريبيين في أمريكا. مثال رقمي توضيحي: لو افترضنا أنك حطيت 100,000 دولار وحصلت على عرض وديعة بعائد سنوي 10% بالعملة المحلية، افتراض مبسط، دلوقتي قيمة الحساب بعد سنة هتبقى 110,000 دولار. لكن لو سعر الصرف تغير وخسر الجنيه 50% مقابل الدولار، القيمة بالعملة الأجنبية ممكن تقل لحد كبير. يعني الحساب محتاج تحليل. مخاطر صرف قبل ما تقرر. نصيحة عملية: لو بتفكر في الخيار ده، استشير خبير ضرائب دولي CPA أو محاسب ضريبي، وابحث عن حلول للتحوط من مخاطر العملاء، مثل حسابات عملات أو تحويل جزئي تدريجي وليس لمرة واحدة. الخيار الثاني: السفر للخليج وفتح مشروع. الفكرة: استخدام رأس المال لإنشاء بزنس في سوق الخليج. مزايا: بعض الأسواق الخليجية فيها طلب ومرونة في نمو الإيرادات. ممكن أن تكون حاجة مربحة لو عندك فكرة متوافقة مع السوق ومهارة تشغيل. عيوب ومخاطر: متطلبات قانونية مثل تأشيرات وعقود شراكة ورسوم تأسيس. تحتاج شبكة علاقات ومحليين يفهموا السوق. تكلفة التشغيل والرأس المال العامل ممكن أن تكون أعلى من المتوقع. مثال رقمي مبسط: لو فتحت مشروع بمبلغ ابتدائي 25,000 دولار لتجهيز محل صغير، ولازم تحط رأس مال تشغيلي إضافي قدره 10,000 دولار للتشغيل أول 6 أشهر. لو صافي الربح الشهري وصل ل 1,500 دولار بعد السنة الأولى، يبقى سنة كاملة ترد جزء من رأس المال. لكن النجاح مش مضمون، لازم دراسة سوق ومخطط تشغيل. نصيحة عملية: اعمل دراسة جدوى صغيرة، واطلب مشورة محاسب وشريك محلي، واحتسب فترة استرداد رأس المال المتوقعة على الأقل سنة إلى 3 سنوات. الخيار الثالث: تفتح مشروعا في أمريكا. الفكرة: تأسيس عمل هنا، من مطعم صغير لخدمة لوجستية أو تجارة إلكترونية. مزايا: سوق شفاف، تسهيلات تمويلية، وحماية قانونية أقوى. إمكانية التوسع والبيع لاحقا. عيوب ومخاطر: المنافسة عالية، تكاليف التشغيل والعمالة مرتفعة في بعض الولايات. نسبة فشل المشاريع الصغيرة في السنوات الأولى ليست مهملة. مثال عملي: ابدأ بنموذج MVP بميزانية من 20,000 دولار إلى 30,000 دولار. تجهيز: موقع إلكتروني، مواد دعائية، شهرين رأس مال عامل. لو الآن المشروع يجلب مبيعات شهرية 10,000 دولار وهامش صافي 10%، سيكون الربح الشهري 1,000 دولار. بداية جيدة، لكن يحتاج وقت للنمو. نصيحة عملية: ابدأ مشروعا قابل للاختبار، لا تضع كل 100,000 فيه من البداية. جرب 6 أشهر إلى 12 شهرا ثم قرر التكبير. الخيار الرابع: تشتري عقارا وتأجره rental property. الفكرة: تملك أصل ملموس وتحصل دخل إيجار شهري. مزايا: thoroughly none، أصل ملموس مع احتمال ارتفاع القيمة appreciation. دخل إيجاري ثابت ممكن يغطي جزء من مصاريفك. عيوب ومخاطر: إدارة المستأجرين، صيانة، فترة فراغ vacancy، ضرائب ومصاريف تأمينية. فانا سيولة أقل مقارنة بالأسواق المالية. مثال حسابي مبسط: لو اشتريت عقارا بسعر 200,000 دولار وحطيت دفعة أولى 40,000 دولار 20%، ومن ملت الباقي برهن بنكي، لنفترض أن القسط الشهري على القرض هو 800 دولار، والضرائب والتأمين والصيانة والعمولة تساوي 200 دولار شهرياً، وإذا كان الإيجار المتوقع 1,400 دولار شهرياً، فالصافي الشهري حوالي 200 دولار. إذن العائد السنوي على الدفعة cash on cash return تقريباً 5%. الحسابات تختلف حسب المدينة والسوق. نصيحة عملية: احسب عوائد صافية بعد جميع التكاليف، وفكر في تفويض إدارة العقار لو مش عايز ضغط إدارة يومي. الخيار الخامس: استثمار سلبي في أسواق المال Index ETFs REITs. الفكرة: توزع المبلغ على صناديق مؤشرات منخفضة التكلفة وصناديق عقارية للحصول على نمو وتوزيعات. مزايا: تنويع فوري، سيولة أكبر من العقار، تكاليف إدارة منخفضة. تاريخياً الأسهم وصناديق المؤشرات نمت على المدى الطويل. عيوب ومخاطر: تقلبات السوق، القيمة قد تنخفض على المدى القصير، تحتاج نفس طويل وعدم رد فعل مبالغ فيه للتقلبات.
مثال رقمي توضيحي: لو استثمرت 100,000 دولار في صندوق مؤشر متنوع بعائد متوسط سنوي مفترض 8% بعد 10 سنوات وبافتراض إعادة استثمار الأرباح، المبلغ قد يصل تقريبا إلى 215,000 دولار. طريقة عملية: استخدم استراتيجية دولار كوست افريجينج، يعني تدخل المبلغ تدريجيا على فترات 3 إلى 6 شهور لتقليل مخاطر التوقيت. نصيحة عملية: ابدأ بجزء كبير نسبيا من المحفظة للاستثمار السلبي. لو هدفك نمو طويل الأجل، ووزع بين مؤشرات سوق وأسواق دولية وأراتس للعقارات. الخيار السادس: تستثمر في نفسك، تعليم وتطوير مهني. الفكرة: تنفق جزءاً من المال على كورسات أو شهادات أو تدريب يزيد دخلك المستقبلي. مزايا: عوائد ممكنة عالية لأن الدخل يزيد كل سنة. يقل الاعتماد على رأس المال الموجود ويزيد الإشباع المهني. عيوب ومخاطر: يحتاج وقتاً لتعلم وتحقيق العائد، ليس فورياً دائماً. مثال عملي: دورة مهنية أو شهادة تكلف $1,000 إلى $3,000، قد تؤهلك لوظيفة بزيادة سنوية في الراتب ب5,000 إلى $10,000. في الحالة دي الاستثمار في نفسك قد يكون الأكثر عائداً على المدى المتوسط. خطة مزيج مقترحة Diversified Plan. مثال عملي: الخبراء عادة يرشحوا عدم وضع كل البيض في سلة واحدة. مثال لتوزيع أولي ل200,000، في حالتنا 100,000. صندوق طوارئ: من 20% إلى 30%، مثلاً 20,000 إلى 30,000. استثمار سلبي طويل الأجل ETFs REITs 40%. احتفاظ بجزء لسوق الفرص أو مشروع صغير 20%. استثمار في نفسك 10%. هذه نسب مرشدة، عدلها حسب عمرك، ظروفك، وتحملك للمخاطر. نقطة مهمة: الضرائب والقوانين. لو أنت مقيم ضريبياً في الولايات المتحدة، أي دخل حتى لو مصدره خارجي لازم تبينه في إقراراتك. قبل ما تحرك مبالغ كبيرة، استشر محاسب ضريبي مرخص CPA يفهم قوانين الولايات المتحدة والاتفاقيات الضريبية مع بلدك. شكر من القلب في النص. وقبل ما نختم، شكر كبير لكل الناس اللي عملت سبسكرايب ولايك وكتبت كومنتات في الحلقات اللي فاتت. دعمكم هو اللي بيخلينا نكمل ونوصل محتوى عملي ومفيد أكتر. الخلاصة سريعة جداً: ابدأ دائماً بصندوق طوارئ. لو ميولك أمان، استثمر تدريجياً في صناديق مؤشر وادعي نفسك. لو تحب دخل إيجاري وملك عقار، اعمل حسابات دقيقة للرسوم والصيانة والضرائب. لو عندك فكرة مشروع أو خبرة، جرب تجريباً صغير قبل ما تحط كل المبلغ. استثمر في نفسك، في كثير من الأحيان هو أعلى عائد على المدى المتوسط. إخلاء مسؤولية: المعلومات دي للتثقيف العام فقط وليست نصيحة مالية شخصية. ظروف كل شخص مختلفة، لازم تستشير مستشار مالي معتمد ومحاسب ضريبي قبل تنفيذ أي خطة. وفي النهاية، قولوا لنا في الكومنتات بتشوفونا منين، ولو أنت في أمريكا أنت في أنهي ولاية، ولو معك 100,000 دولار أنت هتختار أنهي خيار من دول وليه. ما تنسوش اللايك والسبسكرايب لو الفيديو فادك. سلام.